باعتبارك طالب مقبل على فترة امتحانات، انا لازم انطيك هاي التوصيات حاليا حتى تلتزم بيها. تلتزم بيها بكيفك، متى تلتزم انت حر، اللي بيك مكفيك وانا عذرك. اما تقدر تعتبرني الشخص اللي راح يحط TL بشكو عارض مغري اجاك هاي الفترة. الجامعة اصعب من اللي انت بيه حاليا، واللي يقول لك الجامعة سهلة هذا يا ريت لو تفشر عليه بالنيابة عني وعنك وعن جميع الحضور. المبرهنه والمعادله اللي انت معتمد عليها حتى تجي بالامتحان ان شاء الله اذا تحصل لك درجه زينة، ما راح يجيبوا لك اياها فرع 10 15 درجه، لا، حيجيبوا لك اياها دربونه عليها درجتين وربع، بحيث يعطوك الدرجة بسرنجه يقطروها عليك، او يدزوا لك المراقب: حليتها؟ بارك الله فيك، هسه ادعي لك، تاخذها درجات عند الخالق بالاخر ان شاء الله. لا حد يحب هاي الفترة، واللي يحب يتوقع انه اكو بوري جاي لا محالة، لان هم كلهم يعوفوك باصعب فترات حياتك. اكو بوري دا يفتر فوق راسك، حتى ما راح تشوفه، احنا كلنا نشوفه بس ما راح تشوفه، دا يفتر منتظر اللحظة الحاسمة حتى يهبد راسك. السيارة اللي ابوك موعدك انه يشتري لك اياها هديه نجاحك ما راح يشتري لك اياها، ومخلي صورتها بتليفونك دا يعشمك باع الخطه.